أخرى في هذا الفيديو جديد ديال l'analyse financière S4 وبالضبط غندير لكم le bilan financier. Alors le bilan financier tout simplement هو واحد l'état financier exact ديال l'entreprise وكيهم لينا 3 parties اللي هما les prêteurs, les entreprises et les actionnaires اولا les investisseurs. Les prêteurs كيطلبوا لينا لو بيلون فينانسيير من عند لونتربريز اللي خدات من عندهم كريدي. لي بريتور هما لي بنك لي سوسيتي دو فينانس كيطلبوه منها باش كيشوفوا واش عندها لا سولفابيليتي. لا سولفابيليتي هي لا كاباسيتي باش كترجع لينا لي كريدي. وفي حاله هاد لونتربريز دارت فايت كيعرفوا من هذاك لو بيلون واش هادوك لي بيان الا تباعوا يقدروا يرجعوا ليهم فلوسهم. ثانيا لي زونتربريز كيديروا هاد لو بيلون فينانسيير باش كيعرفوا واش عندهم هذيك لا كونتينيتي يعني ليطا فينانسيير مازال مزيانه. ثالث حاجه هما لي زاكسيونير اولا لي انفستيسور كيديروا هاد لو بيلون فينانسيير باش كيعرفوا باللي حطوا فلوسهم في هذيك الشركه واش تقدر ترجع لهم لي ديفيدوند كتار اولا لا. وباش غادي نعرفوا هاد ليطا عندنا 3 انديكاتور مهمين بزاف. Le premier هو le fond de roulement وكنرمزو ليه بالاف ار. هو la relation entre les emplois stables et les ressources stables. يعني هاد لي ressources stables كنشوف واش قادرين يفينانسيو لينا هاد لي emplois stables. Le deuxième indicateur هو le besoin de fond de roulement وكنرمزو ليه بالبي اف ار. وهو le décalage entre délai fournisseur et délai client. c'est-à-dire كنحاولوا ديما ديلي كليون يكون قل من ديلي فورنيسور. c'est-à-dire نسلفوا الكليان مثلا شهر شهرين ونتسلفوا من عند لو فورنيسور 4 شهور 5 شهور باش ديما يبقى عندنا لو بوزوان دو فون دو. وكما قلنا باش ديما يبقى عندنا لو بي اف ار صغير. لو troisième indicateur هو تريزوري نت وهو لو بي اف ار moins لو بوزوان دو فون دو رولمون. غادي نبداو بلو بيلون فينانسيير اولا لو طابلو دو ريكروتمون اي دو ريكلاسمون. حاولت نرسمو بهذا الشكل باش يبان مزيان. سمينا لو طابلو دو ريكروتمون اي دو ريكلاسمون حيت كنقصو من لاكتيف وكنزيدو في الباسيف اولا العكس اولا كنحاولوا نقصو ونزيدو في لاكتيف ونقصو ونزيدو في الباسيف. المهم ديما خاصنا نحترمو هذاك ليكيليبر اللي ما بين لاكتيف اي لو باسيف. هنا غادي نحاول نصحح معكم واحد ليكزيرسيس. غنحاول نغطيو هاد لا بالونس حتى لا فيديو الماجي ونديرها معكم ان شاء الله هي ولي غاسيو. تيكون عندنا لو بيلون هو هذا وكيزيدونا لي زانفورماسيون فينانسيير كومبليمونتير. دونك كنستعينوا بهادو باش كنديروا لو بيلون فينانسيير ديالنا. هنا ديجا عندي الكوريجي ديال ليكزيرسيس ولكن غنحاول نعاودو معكم باش يكون كلشي واضح. هنا اول حاجه غادي نبداو بها انا غادي نخلي لكم التصويره ديال ليكزيرسيس باش اللي بغى ينقلو اولا يشوف مزيان. هنايا كيكون عندنا بيلون عادي كيكون عندنا توتال بروت اي لو توتال نت. في لو بيلون فينانسيير كنخدمو بالتوتال نت. اول حاجه كنديروها هي لي توتو كونطابل هما هادو توتال كونطابل. غنبداو بلاكتيف ايموبيليزي. توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي ها هما لونتهم لكم بزرق. كنجمعوا في الكالكول حتى لي تي بي لي تيتر دو بارتيسيباسيون كنجمعوا لي توتال نت وكنحطوهم هنا. نفس الشيء بالنسبه لي ستوك. لي ستوك كنجمعوا لي برودوي فيني مع لي ستوك الماتيير كنجيو كنحطوهم هنا. بالنسبه لا فالور ريزيدويل اولا لي كريونس اي تي في بي كما كنسميوهم ها هما بالخضر. كليون اي كونط راتاشي مع اوتر ديبيتور وكنزيدو عليهم لي تي في بي. تريزور كنديرو لا بنك بلس لا كاس.
ها هي عندنا 80,000 بلس 8,000 هما بالصح. من بعد كندوزو لو باسيف. من بعد ملي كنساليو من لي طوطو كندوزو اول حاجه كنبداو بها واخا ما كتحطش لينا في لي انفورماسيون هي لي فري بريليمينير، وهذا افونتاج كتعطيه ليطا لي سوسيتي. دونك هاد لي فري بريليمينير ديما كيتنقصوا لينا من لاكتيف ايموبيليزي ومن لي كابيتو بروبر. الوغ غنجيو لي فري بريليمينير البيلون. لي فري بريليمينير مونطون نيت هو 10,000 درهم. كنجيو وكنقصو 10,000 درهم من هنا وكنقصوها من لي كابيتو بروبر. من بعد كنبداو بلي زانفورماسيون فينانسيير كومبليمونتير. اول حاجه هاد لي زانفورماسيون كيما ديجا قلت لكم كيصحوا لينا شحال من حاجه من لي مونطون دي بيلون، اما كيتزادوا اما كيتنقصوا. باغ اكزومبل غنبداو بلو فوند كوميرسيال اي استيمي ا 400,000 درهم. دونك لو فوند كوميرسيال تزاد لينا وصل ل 400,000 درهم. باش نعرفوا لا فالور اللي غادي تزاد غنديروا 400,000 درهم موان لو مونطون ديال لو فوند كوميرس لو فوند كوميرسيال في لو بيلون اللي هي 250,000 درهم. دونك كتعطينا ها هو في ليكزيرسيس ديجا كوريجي كتعطينا 150,000 درهم. كنجيو حتى هي كتزاد لينا عند لا فالور حيت كتبين لينا اي استيمي كتزاد لينا هنايا وكتزاد لينا في لي كابيتو بروبر. من بعد غادي نجيو دوزيام انفورماسيون هي لا فالور ريال دي كونستركسيون اي 300,000 درهم. وفي لو بيلون ها هو لو مونطون ديالها كونستركسيون 120,000 درهم. دونك تزاد لينا غنديرو لا ديفيرونس وغادي نزيدو هذيك لا فالور حتى هي في لاكتيف ايموبيليزي وفي لي كابيتو بروبر. دونك غنزيدو هنايا 180,000. حاولوا اللي متبع معايا ياخذ الكالكولاتريس ويخدم معايا ليكزيرسيس باش هكا يفهم مزيان. كنكتب بالقلم يمكن ما باينش معليش. غادي نكملو. troisième انفورماسيون هي باش تبان matériel et outillage présente une plus-value. فاش كنسمعو plus-value يعني تزاد لينا 80,000. دونك اون فوا كنشوفو plus-value او لا moins-value هنايا plus-value اوتوماتيكمون. دونك كيما قلت لكم matériel et outillage présente une plus-value. دونك une plus-value تزاد لينا ب 80,000 درهم. العكس ديال الماتيريال دو ترونسبور بريزونت اون موان فالي. دونك هنا تنقصات لينا 15,000 درهم. دونك نيشان غادي نجيو للبيلون فينانسيير وغادي نزيدو هادي وغادي نقصو هادي. في ماتيريال اوتياج غنزيدو 80,000 درهم هنايا وغادي نقصوها من لي كابيتو بروبر وغنزيدوها حتى في لي كابيتو بروبر عفوا وغنجيو الماتيريال ترونسبور وغادي نقصو حيتاش موان فالي غنقصوها من لي كابيتو بروبر ومن لاكتيف ايموبيليزي. لانفورماسيون رقم 5 عندنا لي بريت بريزونت دون 3 موا لو بايمون دو 18,000 درهم. دونك بريت غادي تنقص لينا من لاكتيف ايموبيليزي وغادي تزاد لينا في لا فالور ريزيديال يعني لي كريونس. دونك غنجيو لي بريت هنايا غادي نقصو 18,000 درهم وغنزيدوها في لا فالور ريزيديال. لانفورماسيون رقم 6 عندنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون كوتي اون بورس 180,000 درهم.
غادي نجيو للبيلون، غادي نشوفوا لي تي في بي ها هما، لي تي بي عفوا، لي تيتر دو بارتيسيباسيون عندنا 98,000 درهم. دونك غنديروا لا ديفيرونس وغادي نجيو للطابلو دو ريكروتمون اي دو ريكلاسمون. وكما كنعرفوا لي تي بي كيتزادوا لينا في لاكتيف ايموبيليزي وكيتزادوا لينا في لي كابيتو بروبر. دونك غادي نجيو وغنديروا الكالكول، غتعطينا 82,000 درهم، هنايا 82,000 درهم. من بعد غنجيو لانفورماسيون رقم 7، لي ستوك دو ماتيير فلوتونت بور 90,000 درهم. دونك لي ستوك عندنا ديال لا ماتيير 90,000 درهم. وفي لو بيلون كونطابل لي ستوك دو ماتيير عندنا فيهم 160,000. غنديروا لا ديفيرونس وغادي نجيو هنايا ليكزارسيس ديجا كوريجي. لي ستوك كما كنعرفوا كيتنقصوا لينا من ستوك وكيتزادوا في لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لانفورماسيون، بالنسبه لو ستوك دو ماتيير فلوتون بور 90,000 درهم، غنجيو لو بيلون كونطابل غنلقاو ان لي ستوك هما 160,000 درهم. غنديروا لا ديفيرونس كما كنعرفوا في لو بيلون فينانسيير لي ستوك تيتنقصوا لينا من لي ستوك، لا ديفيرونس هي 70,000 درهم وكيتزادوا لينا في لاكتيف ايموبيليزي. ها هما لي ستوك دو ماتيير. نفس الشيء بالنسبه لستوك اوتيل. ستوك اوتيل يعني ستوك بقى لينا اكثر من عام وكيوليكم ان ايموبيليزاسيون. دونك كنجيو ها هي ستوك اوتيل دي برودوي فيني 40,000 درهم، وكنقصوا هاد 40,000 درهم من لي ستوك وكنزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. الوغ غادي نقصوها من لي ستوك وغادي نزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لي بروفيزيون دي كليون اي 20,000 درهم، غادي نجيو للكليون اي كونط غاتاشي. غنلقاو في لي بروفيزيون دي كليون ها هما هاد لا بارتي فيها لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون هي 8,000 درهم. غنديروا لا ديفيرونس مع 20,000 درهم غادي تبقى لينا 12,000. وكما كنعرفوا لي بروفيزيون دي كليون ماشي بحال بروفيزيون سون اوبجي، هادو كنقصوهم من لا فالور ريزيدويل وكنقصوهم من لي كابيتو بروبر. دونك غنجيو وغادي نقصوهم من لا فالور ريزيدويل 12,000 درهم وكيتنقصوا لينا حتى من لي كابيتو بروبر. بالنسبه لي تي في بي سون كوتي اون بورس بور 210,000 درهم. في لو بيلون عندنا لي تيتر دو بارتيسيباسيون هما 40,000 درهم. دونك غنديروا لا ديفيرونس وحيت تزادوا لينا غادي نزيدوهم. بالنسبه لي تي في بي كيتزادوا لينا في لا فالور ريزيدويل وكيتزادوا لينا في لو كابيتو بروبر. دونك غادي نجيو لا ديفيرونس هي 170,000 وكنزيدوها في لي كابيتو بروبر. رقم 11 لو ريزولتا اي ريبارتي اونتر لي اسوسيي اونتر اسوسيي، يعني هادو هما لي ديفيدوند. لي ديفيدوند كما كنعرفوا كيتنقصوا من لي كابيتو بروبر وكيتزادوا في لي ديت ا كور تيرم. دونك غادي نقصوا 384,000 درهم و 897 من لي كابيتو بروبر وغادي نزيدوها في لي ديت ا كور تيرم. Les empreintes. Un emprunt est exigible à court terme pour 75,000 درهم. Donc هي à court terme. Alors les empreintes غادي نقصوهم من dette à long et moyen terme وغادي نزيدوهم في dette à court terme. Donc غادي نقصو من هنايا 75,000 وغادي نزيدوها هنايا 75,000. هادو هما les empreintes exigibles. غنجيو دابا les dettes fournisseurs. Les dettes fournisseurs, des immobilisations à régler dans 6 mois.
هنايا كما كنشوفوا ما عطاونا حتى قيمه. غادي نجيو لي ديت فورنيسور في البيلون اللي هو فورنيسور ديزيموبيليزاسيون، هي 100,000 درهم. غادي نقصوها من لي ديت ا لونغ موين تيرم وغادي نزيدوها في لي ديت ا كور تيرم. دونك غادي نقصو من هنايا 100,000 درهم وغادي نزيدوها هنايا. واخر حاجه بقات لينا هي ايطاك كريديتور ا ايشيونس ا لونغ تيرم دو 8000 درهم. دونك هي ايشيونس ا لونغ تيرم، هذه العكس، غادي نقصوها من لي ديت من هنايا، من لي ديت ا كور تيرم. دونك غنقصو من هنايا 8000 وغادي نزيدوها في لونغ تيرم، عفوا 8000. من بعد غادي نحسبوا هاد لي طوطو كاملين، وخاص هاد لي طوطو ديال لاكتيف يساويو لينا هادو ديال الباسيف. انا غادي نحاول نصور لكم هذا باش لي بغا يكتبوا. هذا هو الطابلو من بعد ما حسبت لكم لي طوطو، ها هما. من بعد كما قلت لكم خص هاد لاكتيف يساوي لينا لي طوطو باسيف، ها هما نفس لي مونطون. من بعد كنديرو لو بيلون 4 ها هو سهل، كنديرو لاكتيف باسيف مونطون ديالهم، كنفرقوا لا فالور ديال لي ديموبيليزاسيون، لي ستوك، فالور ريزيدويل، فالور ديسپونيبل هي لي تريزور. كنزيد واحد الخانه ديال لو بورسونتاج، ها هو التوتال كما قلت لكم ديال لاكتيف كيساوي لينا توتال باسيف. كنديروا لي بورسونتاج نتوما باينين. من بعد كنديروا بيلون 3 ها هو لو بيلون 3 جوست هادوك لي ستوك كنزيدوهم على فالور ريزيدويل وكنجمعوهم هنا، وكيبقى لنا هنايا تريزور باسيف كيساوي 0. هنايا لو فينانسمون بيرمانون كنحاولوا نجمعوا لي ديت ا كور تيرم، لي كابيتو بروبر مع لي ديت ا كور تيرم. ومن بعد نفس التوتال كيبقى لينا لاكتيف كيساوي باسيف او سانتيز دو ماس. هو واحد طابلو لي ساهل باش كنحسبوا لو فون دو رولمون. كنجيو كنحطوا لو فينانسمون بيرمانون هنايا، كنقصوا منه لاكتيف ايموبيليزي وكيعطينا لو فون دو رولمون. من بعد كنديروا لاكتيف سيركولون، ها هو لاكتيف سيركولون موان باسيف سيركولون كيعطي لينا بوزوان دو فون دو رولمون. طريقه سهله. تريزور نت كتبقى لنا هي 88,000 درهم. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد الطابلو، وفيديو اخر ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم ليطال سول جيستيون، لي غاسيو، وكيفاش كنجبدوا القيم من لا بالانس.